السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم جيدة باذن الله. اليوم ان شاء الله نتلاقاو في هذا الفيديو هذا باش نشارك معكم المشتريات ديالي او التقضيه ديال 15 يوم. هذا المصروف هذا اللي قمت به هنايا ديال 15 يوم اللي مشيت صرفته من كارفور لانه كان فيه تخفيضات مهمه. وكذلك بغيت نشارك معكم واحد الوصفه ديال العشاء، يعني وصفه ديال المقارونيه بطريقه سهله وسريعه واللي خصوصا انها كتجي بنينه بزاف. اذا كنتم مهتمين بهذا الفيديو هذا نتمنى انكم تبقاو معايا وتشاهدوا حتى النهايه. اول حاجه كنقوم بها من بغي ندير لي كورس هي انني نوجد واحد لا ليست. وصراحه هاد لا ليست هذه اللي كنت خديتها من تاتي كنسبق لي وشاركتها معكم، يعني كتساعد بزاف لان فيها داكشي يعني بالكاتيجوري كل حاجه بوحدها مفرقه، يعني كتسهل عليكم الامور باش تختاروا شنو راكم باغيين تشريو. خصوصا فيها هنايا عاود هنا تحت كتبوا الحوايج اللي ما مكتوبينش، يعني تزيدوهم دي نوت اللي بغيتو نتوما تزيدوهم كتزيدوهم هنايا. انا هنا يعني كنت شفت ديجا هاد الجورنالات وشفت لي برومو اللي كاينين، وصراحه البرومو اللي يعني عجبني بزاف يعني مهم هو ديال كارفور، هو اللي غادي نقلو في هاد لا ليست هادي. غادي نقل الحوايج اللي بغيت نشريهم نقلهم في هاد لا ليست ومن بعد عاد نمشي للمغازا. وصافي دابا من وجدت لا ليست ديالي يلا نمشيو للمغازا. هنايا كنت نشارك معكم المشتريات اللي خديتهم. انا خديت 3 ديال لي باك دو اللي كانت تشري زوج والثالث يعطيوك غراتوي. هنايا خديت الحليب، كاين كونديا هكا ديال القراعي، هذا اللي كتشري ان باك والزوج كيكون ناقص 50%، يعني كيولي الليترو كيولي كيدير 63 سنتيم ولا 62 معقلتش نيشان، يعني راه رخيص بزاف. وهنايا خديت هاد لي سمارتيز لي كلاص اللي كتشري واحد والثاني موان 60%، يعني حتى هو كيولي رخيص بزاف. وكاين حتى دي كورن سمارتيز، وعندك الحق انك يعني تخلطي في الانواع. انا خديت هذا ديال هكا يكون فاني وخديت هذا الشوكولا. هنايا كان هاد الياغورت هذا اللي هكا بلي فخوي مطحوني، وخديت هذا هكا كاينين دي مورسو. خديت دانون فروماج بلون، خديت ياغورت غريك ناتور، خديت تي سويس. هاد الياغورت هادو ما كانوش برومو. اما بالنسبه للزبده، الزبده هي اللي كانت برومو، يعني كتشري ان باك الو تاع زوج وكيعطيوك الثاني موان 60%، يعني كيولي الكيلو يعني كتولي واش 5 اورو الكيلو ولا 6 اورو، يعني رخيصه بزاف. وهنايا كاين هاد الفرماج هذا ديال غوتفور اللي كتاخد يعني زوج والثالث غراتوي، عندك الحق في الباناشاج. هنا خديت فرماج غابي. هنايا خديت الماسكاربون، راه كان مقطوع واحد شويه، دابا الحمد لله راه ولا غيون ديالو عمرو. هنايا كاين هاد الفرماج لي موان 30%، وكذلك حتى هذا راه كاين موان 30%. هنا خديت فرماج ديال الهمبرغر، خديت زوج. خديت بريزيدون هاد البغي حتى هو راه كان برومو، يعني واحد تاخدو الثاني فيه 60%. وهنايا كاين هاد لي كومبوت تاع 4 اللي كتاخد زوج وكيولي واحد، يعني عطاوك غراتوي. وكاين حتى هذا اللي داير فيه بروموسيون. وهنا باقي المشتريات خديت زوج ديال لي بلاطو ديال البيض ديال 20 حبه. وهنا خديت هاد الصلصه ديال الطماطم. هنايا هاد الفرماج سبيسيال بيتزا، خديت لا كريم فريش. وهذا اللي كان عندي بحالو تهرس لي، كان عندي زوج تهرس واحد وبقى لي واحد، قلت نزيد واحد اخر،
كيعجبوني من ندير فيهم السيرو كنحتفظ بهم في الثلاجه، خصوصا دابا في هذه الحراره هذه اللي راها كاينه. هنايا خديت السيرو ديال ايس تي ديال بيش، وهنايا خديت ديال غرنادين. هنايا خديت هذا السكر هذا اللي كيكون هكا في يعني دي بتي ساشي. هنا عندي اللبن. هنايا خديت هاد لي دونات هادو اللي كان خديتهم حيت كان عندي واحد لو بون داشا وخديتهم. هنا خديت هاد لي لانجيت مسيو بروب تاع انتي باكتيري. هنايا عندي هاد لي ساك، هاد لي ساك هكا اللي كيتسدوا مزيانين في الكونجيلاتور ملي كديروا وهنايا هاد لي ساك ديال الكونجيلاسيون اللي مزيانين هكا كيكون عندهم هاد بحال السلسله. ملي كنحتفظوا بشي حاجه في الكونجيلاتور بحال الخضره او يعني هكا الحوايج اللي كنحضروا من الكونجيلاتور ديالنا كتبقى نقيه، ما كيبقاوش يتحلوا، سورتو ملي كنحلوا هذوك لي ساشي وكيبقاو يتزلعوا لنا في الثلاجه. ننصحكم انكم تستعملوا هكا دي ساك اللي عندهم يعني هاد بحال السلسله. هنايا عندي الزيت ديال القلي. هنايا خديت هاد سيتروناد. وهنايا كاين هاد السوبلين هذا اللي حتى هو راه برومو، كتشري واحد او دوزيام غراتوي. هنايا خديت ريكوري حتى هي كان عندي واحد لو بون داشا. وهنايا عندي هاد لي لانجيت ديال لو سول حتى هما انتي بكتيريان. وهنايا خديت هاد لي غاتوا. اما بالنسبه للخضر انا هنايا خديت خيزو، خديت التشين ديال العصير، خديت البنان، التفاح والاناناس. هنايا لقيت حب الملوك، وديت الخوخ وديت العنب، ديت المطيشه والخيار، ديت جوج ديال الحبات. هادشي يعني اللي خديت في الخضر، لانه كان ديجا عندي البصله، كانت عندي البطاطا، وعندي يعني الخضره اللي في الكونجلي، يعني عندي بحال الشعره، عندي كذلك جلبانه حتى هي عند باقيل. بالنسبه للتعقيم يعني دائما نفس الطريقه، كندير يعني الماء مع واحد شويه ديال الجافيل، وكنغسلو المره الاولى. اصلا كنغسلو يعني ملي كنبغيو نحطوه كنعاود نغسلو مره اخرى. وهنا كنشلو من بعد جوج ديال المرات في الماء بلا جافيل. نفس الطريقه كنديرها يعني جميع الخضروات والفواكه. هنايا نفس الشيء كنديروا لي سوريز. وغادي نقوم نفس الشيء بالنسبه للطماطم، خيزو والتشين والبنان والخوخ. وبالنسبه للاحتفاظ بهم انا وليت نستعمل هاد لي بواط هادو. كسبقني شاركت معكم واحد البواطه كنت خديتها من نوز يعني مربعه، هذيك مخلياها خصيصا للنعناع، ودبست من هادو هكا طوال الفواكه. صراحه مزيان، حتى الفريز كيبقى فيهم مده طويله. اذا كان عندكم مشكل مع لي فريز بهاد لي بواط هادو يعني غادي تقدروا تحتفظوا بهم واحد المده اللي كتفوت السيمانه بلا ما يخسروا. وبنفس الطريقه غادي نحتفظ حتى بلي سوريس، حتى هما غادي نديرهم في واحد لي بواط هادو.
هنايا غادي ندير لي بات اللي غادي نديرهم بالخضره. هنا عندي شويه ديال الخيزو، حبه ديال الخيزو مع حبه ديال البصله اللي غادي نطحنهم. هنا في الطنجره غادي ندير الزيت ونضيف لها البصله مع الخيزو اللي طحنتهم ونشحرهم واحد شويه. هنايا شويه ديال الكفته صافي. هنا من بعد ما شحرتنا الكفته مع البصله والخيزو، هنا غادي نضيف قياس كاس ديال مطيشه محكوكه. وغادي نضيف لها على حساب واحد معلقه كبيره ديال لاصوص طوماط باش تعطيها اللون. وهنايا غادي ندير الملحه، ندير الابزار، يعني عطريه، يعني سامبل، ماشي شي حاجه اللي هي كثيره. هنا غادي نزيد الماء طايب، يعني الماء غليته. غادي نضيف واحد الكميه باش يطيبوا لنا المقرونيه ديالنا. صافي. وهنا غادي نضيف القياس ديال المقرونيه اللي بغيتو تستعملوا، حيت هنا ديجا الماء راه يعني غالي كما كتلاحظوا معايا. وهنايا ملي كطيب لنا المقرونيه وكتشرب هذيك لاصوص اللي فيها، كنضيفوا لها واحد المعلقه ديال الزبده. صافي. هنا من بعد ما طابت غادي نضيف لها شويه ديال الفرماج الاحمر اللي حكيته، وغادي نزيد لها شويه ديال المعدنوس نقطعو من الفوق. صراحه بهاد الطريقه هذه ديال لي بوط كتجي ساهله، يعني هكا العشاء مزروبله، يعني كنديروا كلشي في طنجره وحده، تجي رائعه بهاد الطريقه هذه. وهنايا درت واحد السلطه ديال الخيار عاديه المغربيه، سلطه بالخيار ومطيشه. نتمنى ان هاد الوصفه هذه ديال المقرونيه انها تكون عجبتكم وغادي تجربوها، لانها فعلا يعني هكا بطريقه كما قلت لكم سهله وسريعه، وحتى في الطنجره وحتى اللي كنستعملو مكنوسخوش بزاف ديال المواعن. صافي. هذا هو العشاء ديال اليوم، هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، وانا غادي نضرب لكم موعد في وصفات وفيديوهات وحدهم اخرين باذن الله. الى اللقاء.